البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكون احوالكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم كيك بالكاكاو، غيكون ان شاء الله بكويرات الكوك مع نيسلي. تابعوا معايا ان شاء الله الوصفة، كملوا الفيديو حتى الاخر، كنبغيكم بزاف. على بركة الله نبداو البنات. المقادير غيخصونا 4 البيضات كبار، انا درت 5 حيت عندي البيض صغير، اللي عنده البيض صغير يدير 5 واللي عنده البيض كبير يدير 4 بركة. كاس سنيده، كاس الحليب، كاس الزيت، و 2 معالق كبار كاكاو، خمارة بيضة فانيلا، و3 الخمير حمرين. وهنايا درت الكوك مع نيسلي، جوج كيسان ديال العنبه كوك، خلطتهم بنيسلي باش تيتعلكوا يوليو كيتجمعوا لينا بحال هكا، يوليو تقيسيو كيتجمعوا وسميتو. والكاوبيل ها هو اختياري، هذا صراحة كيبنن الكيكات، كاوبيل كيبننها، اللي متوفر عنده يديرو، اللي متوفر ماشي مشكل. نديرو مع السنيده، زعما البنات، زعما البيض وسنيده. نزيدو دابا الحليب، هادشي نسيت في الاول، نسيت الفاني مدرتهاش، ماشي مشكل نديروها دابا. normalement خاصها دار مع البيض وسنيده. مزيان نزيدو دابا الزيت، ديما البنات بقاو تغربلو اي حاجة بديروها، كاكاو، خمايل، دقيق، هاد الكوبيل اللي تبديروه. انا تقريبا عندي هنايا اكثر من نص ديال الباكيه، ولكن غادي نحاول ندير غير نص، déjà انا مستعملة منها، نحاول ندير غير نص الباكيه. دابا غندير داك الكاكاو، دابا غادي نزيدو الدقيق بشوية بشوية. كنديرو بشوية بشوية الدقيق وكنغربلو. نضيفو دابا الخمير، ما تنساوش قبيصه الملحة، انا نسيتها، ما ديروش بحالي في اخر لحظة. خلطوا مزيان. ودابا البنات غندخل داك الخليط. تنهز يديا البنات شوية الفوق غير باش تجي ديك الكيكه مفشفشه ولا الهوا. دابا البنات من بعد ما خوينا الكيك غنبداو نكورو في هاد الكويرات الصغار. نديرو هنايا الكويرات البنات قداش تقريبا، ما كبرش بزاف وما صغارش يعني بزاف، المهم ما تكبروش بزاف. بيبا ايوا طلعي حدايا. لا بابا لا قلتينا وما تقيسي والو يا حبيبه، ما تقيسيش شي حاجة. ديري لي مريم bye bye، بوسيهم، بوسي البنات، بوسي البنات. البنات من بعد ما درنا فيهم دوك الكويرات كاملين ديال الكوك، انا قديتهم في الترتيب هي باش عمرو هكا الشوكولا من الفوق، ولكن دابا تشوفوا ان شاء الله النتيجة النهائية. صراحة كتجي زوينة هاد الكيكه. بعد كل كيكة عظيمة امي عينات كيتسناوكم. صراحة باش كتكوني كديري شي كيكة شي حاجة، انا بالنسبة ليا بعدا شي حاجة ممتعة، شي حاجة كنبغيها. هاد المعينات بتغسلي المعينات، هو تغسليهم راه زيدي تغسلي المعينات. تغسلي المعينات. دابا البنات ان شاء الله غادي ندير لكم glaçage اللي غادي ان شاء الله نغطيو به هذا الكيك. هاد ال glaçage البنات فيها نص كاس سنيده، نص كاس زيت، نص كاس حليب، معلقه كبيرة كاكاو. بنات مولينيكس غادي نديرو في هذاك النص كاس ديال السنيده، غنزيدو عليه داك نص كاس ديال الحليب، وغادي نديرو داك المعلقة كبيرة ديال الكاكاو، كنزيدو داك نص كاس تاع الزيت، ها ال glaçage ديالنا البنات شي كيجي غزال. واخا بنتي، واخا حبيبه. مزيان كيكة كيكة كيكة. كنزوقو البنات الكيكه هكا، كنديرو فيها خطوط شوكولا بيضاء. جايين. شدو كيغدو البنات، كنبقاو جايين بيه بحال هكا، غاديين جايين غاديين، كيجيو خطوط بحال ديال الملفاي. شوية شوية ماما، شوية ماما، شوية شوية كيكة. ها الكيكه ديالنا البنات كي كتجي هكا. دابا نقطع لكم منها شي طريف باش تشوفوا كي كتجي. الكيك ديالنا البنات كي كيجي، دوكا الكويرات ديال الكوك كي كيجيو وسطو، شتيهم صراحة كيجي زوين بزاف البنات وكيجي بنين، جربوه ما غاديش تندموا. كنتمنى البنات يعجبكم الكيك ديالي، جربوه ما غاديش تندموا، صراحة كيجي بنين. يلا نخليكم تهلاو في ريوسكم، bye bye.